أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى. وفقنا يا رب. لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا أحسنتم. اللهم زيد. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. جميل. وفقنا يا رب. الله. نعم سيدنا عليك. يا شكر الله سعديك. ما شاء الله. جميل. الله عظيم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما شاء الله. لكم والمستمعين. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها طيبين. ما شاء الله. إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن طيبين. سبحان من خلق السماوات والأرضين. الله ثم رددناه